عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبينا صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبينا صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من قرب إليها من قول. اللهم إنا كله وآجل علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك حتى نلقاك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك وطاعة رسولك.